اظن اني سمعت صوت صفير. ايوه انا الشخص اللي صفر، واوعى تعيش في دور ضرير. يا نهار اسود، ده انت الخالق الناطق شكلي انا. انت مين يا عم انت؟ انا الضمير اللي بيلخص عيشتك لو في سكه شمال مشيت كتير، واللي بيستريح لو شافك رايح لسكه خير. نفض لنفسك معرفكش، ده كلام معناه خطير. نسيني وبتحاول تموتني بطرق كتير، كمان عايش لي في دور الفيلسوف وانت حمار كبير. بتحنس الجعان يا دنيا قول عبان، يا نداغ اللبان وتساوم بالفقير. عم الضمير نعم. اشوف وشك بخير.